سلام زينات، اليوم جيتكم بلوبيه تجي طايبه الزبدة كما كنتو تشوفوا، يعني بلا ما ترنخيها. انا عندي هنا ماء بارد، بعد ما شللت اللوبيه تاعي البيضاء حطيتها في هذاك الماء وديروها فوق النار البنات على نار قليله طيب، ما ديروش الملح. تاخذ لكم واحد 45 دقيقة كانت طابت زبدة. نروحوا البنات التقليه تاعي. عندي الزيت هنا، هي تحب الزيت. عندي زوج مغارف طوماطيش معجون فلفل احمر البنات، وعندي الدرسه تاعي اللي الثوم والملح هرستها، وتوابل فلفل كحل البنات، العكري والكمون. قليتها مليح ومن بعد مرقتها بالماء سخون. غليه الاولانية البنات رميت اللوبيا تاعي وزدت لها مغرفه كبيرة تاع طوماطيش. خلوها حتى كي طيب، هي ما تاخذ لكمش وقت البنات، طيب لكم بالخف. ومن بعد كي كملت طابت وجات ملبيه زيدوا لها رشه كمون وسنينات توم. شوفوا البنات تجي بزاف بنينه، جربوها وبصحتكم.